مجال الطعام. انا من واقع تجربتي من اكتر حاجات اثرت او انتشرت على الفيسبوك اللي عملناها شير كانت الوصفات المصريه. هتكون معانا في اللينك ده دينا حمدي، هي شابة قررت انها تساعد المبتدئات في دخول عالم المطبخ من خلال فيديوهات طبخ تعليمية على صفحتها على الفيسبوك. مساء الخير يا دينا. هي الفيديوهات هدفها ان هي تبقى في حاجة فيجوال، ان انت شايفة قصادك التكنيك بتاع الطبخة. مساء الخير على كل مستمعي نجوم اف ام، اهلا بيكم حلقه جديده من برنامج على السفره. النهارده منوراني في الاستوديو شيف دينا حمدي. يا دينا مساء الخير. هل قبل البلوج كان عندك ستارت اب او بزنس يا دينا؟ انا كنت عندي بزنس صغير ماركتنج وسيلز، هقول لك ده ساعدني بدلها هنعمل يوم الاثنين سحور والخميس لازم تحفظني كله.